السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم ميسا مورد. مرحبا متتبعي ديال القناة. من بعد 4 سنين رجعنا للقناة. كانت ظروف، كانت أولويات، بداها بالكورونا، من بعد الكورونا جات ظروف أخرى. بعد مرات الواحد كيحتاج أنه ياخذ واحد الاستراحة، يفكر، يحلل، يشوف حاجات أخرى اللي هي عندها لا تقل أهمية من القناة. والحمد لله، مشينا دايما في الطريق الصحيح وحنا رجعنا للقناة. شفت هاد الايامات واحد الفيديو ديال ميسا مورد ملي في رمضان، بلادي العزيزة، كنا عاملين واحد ال groupe، كنا نهبطوا فيديوهات اللي هما كيهضروا على تقاليدنا، التقاليد ديال البلاد وهذه، وكانت واحد ال série اللي هي ناجحة، وكان واحد ال groupe اللي هو رائع. اللي غادي يسمعوا هذا الفيديو هذا وغادي يشوفوه واللي كانوا معنا في ال groupe، انا متاكدة غادي تفكروا بزاف الايامات اللي كانت مزيونه دوزناها مع بعضنا في ديك الوقت هذاك. اذا حنا رجعنا للقناة، بلوغات، وصفات، دائما جديد ان شاء الله يا ربي. نتمنى منكم انكم تستمروا في الدعم، وشكرا شكرا بزاف.